سبق أن تساءلت عن قصة أعظم معجزات الهندسة في التاريخ؟ هل شعرت يوماً بالفضول لمعرفة كيف تمكن الإنسان من بناء حاجز ضخم يمتد لآلاف الأميال عبر التضاريس الوعرة والجبال الشاهقة؟ لنتعرف معاً على الأسباب الغامضة وراء بناء هذا السور الضخم، وكيف تمكن الإنسان من بناء هذا الإنجاز الرائع في العصور القديمة. سنكشف معا الأسرار الهندسية والتكنولوجية التي جعلت من سور الصين العظيم تحفة فنية لا تضاهى في العالم. في سجلات التاريخ تقف أصول وبناء سور الصين العظيم كشاهد على الذكاء البشري والعزيمة. يعود تاريخ هذا المشروع الضخم إلى القرن السابع قبل الميلاد، خلال فترة الدول المتحاربة في الصين. بدأت فكرة بناء حاجز دفاعي موحد تحت ضغط الحاجة الماسة لحماية الدول الصينية الناشئة من الهجمات المتواصلة للغزاة الشماليين، لا سيما قبائل الشيونغو المارقة. ومع ذلك، قبل الهيكل المتماسك الذي نعرفه اليوم، كان المشهد مليئاً بالحصون الدفاعية المتفرقة التي أقامتها الدول الفردية كحواجز ضد العدوان. هذه الجدران الأولية التي شيدتها الدول مثل تشي ويان وزاو رمزت للمراحل الأولية مما ستتطور فيما بعد إلى سور الصين العظيم. بنيت في الأساس باستخدام مواد بسيطة مثل الطين المعلق والخشب والحجر، وكانت هذه الحواجز الأولية تعتبر بمثابة سلف للرؤية الكبرى لحاجز دفاعي موحد يمتد عبر الحدود الشمالية للصين. وعلى الرغم من كون هذه البنى متفرقة وغير متناسقة، إلا أنها وضعت الأساس للمشروع الطموح الذي سيتكشف في القرون القادمة. رمزت لأبكر تجليات العزم الجماعي على حماية سيادة وسلامة الحضارة الصينية الناشئة. مع مرور الوقت وتغير المشهد السياسي، كسبت فكرة بناء سور الصين العظيم الموحد قبولاً، وأدت في نهاية المطاف إلى واحدة من أروع عجائب الهندسة في التاريخ البشري. ولكن الرحلة من هذه البدايات المتواضعة إلى الشكل الرائع الذي نتأمله اليوم هي حكاية عن بمراحل بناء السور الذي نشاهده اليوم، ونعود للزمن إلى الوراء حتى نصل لسلالة تشين 221 إلى 206 قبل الميلاد. في هذه الفترة الزمنية شهدت الصين توحيداً سياسياً هاماً تحت حكم إمبراطورية تشين، وقد أسهم هذا التوحيد في بناء الجدار العظيم الأول الموحد بشكل كبير، حيث قام الإمبراطور تشين شي هوانغ بربط وتمديد الجدران الموجودة سابقاً ليشكلوا السور العظيم الذي نعرفه اليوم. تم بناء السور بغرض حماية الإمبراطورية من الغزاة الشماليين وتأمين الحدود الشمالية للإمبراطورية. ومن أجل تحقيق هذا الهدف تم تعزيز الجدار بأبراج المراقبة وأبراج البصيرة ومحطات الحرس، مما جعله هيكل دفاعي فعال ومنيع. تجسد فترة سلالة تشين بناء السور العظيم كرمز للقوة والوحدة الصينية، وتثبت مدى التزام الإمبراطورية بحماية حدودها وتأمين استقرارها الداخلي. وبعد انتهاء حكم سلالة تشين وانهيار الإمبراطورية الخاصة بها، جاء الدور على سلالة وإمبراطورية أخرى تستكمل بناء الصرح العظيم. خلال فترة سلالة هان 206 قبل الميلاد إلى 220 ميلادي، شهد سور الصين العظيم جهوداً كبيرة للتوسع والتحصين، مما يمثل مرحلة حاسمة في تطوره. سلالة هان أدركت الأهمية الاستراتيجية لسور الصين العظيم في الدفاع عن الإمبراطورية ضد الغزاة الشماليين وحماية طريق الحرير التجاري الرابح. ولهذا الغرض تم إطلاق مشاريع توسعية واسعة النطاق بهدف تعزيز دفاعات السور وتأمين حدود الإمبراطورية. أحد الجوانب الملحوظة في مساهمات سلالة هان في سور الصين العظيم كانت إضافة طبقات متعددة من الجدران والتحصينات. هذه التحسينات عززت قدرة السور على التصدي للتهديدات الخارجية، مما يعكس الالتزام القوي للإمبراطورية بضمان سلامة حدودها وأمنها الوطني. اعتمد بناء وتحصين سور الصين العظيم خلال فترة سلالة هان بشكل كبير على القوة العسكرية والعمالة الإجبارية.
عمل الجنود والمهندسون والعمال بجهد كبير لإقامة الجدران وأبراج المراقبة والهياكل الدفاعية الأخرى على النقاط الاستراتيجية على الحدود. وبالإضافة إلى ذلك تم تحقيق تقدم في تقنيات البناء وممارسات الهندسة خلال هذه الفترة لتحسين استخدام الموارد المتاحة ورفع جودة الصور بشكل عام. ساهمت هذه الابتكارات في بناء أجزاء أكثر دواما وقوة من سور الصين العظيم، مما زاد من قدراته الدفاعية. بشكل عام تمثل فترة سلالة هان فصلا مهما في تاريخ سور الصين العظيم، حيث تطورت هذه الهياكل الضخمة من حواجز دفاعية بسيطة إلى رمز لقوة ومرونة الحضارة الصينية وإصرارها على حماية حضارتها ومصالحها. بعد فترة طويلة وبعد سقوط سلالة هان والانتقالات الديناستية، بدأت حقبة جديدة في الصين لتغير ليس فقط صور الصين، وإنما غيرت هذه الفترة الصين كلها. بعد سقوط سلالة هان دخلت الصين فترة من الاضطراب السياسي والانتقالات الديناستية. حافظت السلالات المتعاقبة وفي بعض الأحيان قامت بتوسيع وتحسين سور الصين العظيم للتكيف مع الظروف والتحديات الجديدة. رغم كل ذلك ظلت الأسباب الرئيسية للحفاظ على توسيع السور متسقة في الدفاع ضد الغزاة وتأمين الحدود الشمالية للصين. وشهدت أيضا هذه الفترة سلسلة من الانتقالات الديناستية، حيث قدمت كل منها مساهمات مختلفة في تطوير أو إصلاح أو تعديل سور الصين العظيم، سواء من خلال بناء أقسام جديدة أو إصلاح أجزاء تالفة أو تحسين الهياكل القائمة. خلال هذه الفترة شهد سور الصين العظيم تغيرات وتطورات في التصميم والهندسة المعمارية، حيث تنوعت المواد المستخدمة في بنائه من الحجر والطين إلى الطوب والطين المحروق. على الرغم من الاضطرابات السياسية والاقتصادية في الصين خلال هذه الفترة، إلا أن سور الصين العظيم استمر في الحفاظ على أهميته الاستراتيجية كرمز للقوة والاستقرار في مواجهة التحديات المتجددة، حيث قامت سلالة مينغ بعدة مشاريع بناء طموحة لتعزيز سور الصين العظيم. شملت هذه الجهود إصلاح الأجزاء القائمة وبناء جدران جديدة وتعزيز النقاط الاستراتيجية الرئيسية على طول الحدود. كما أدت التطورات في التقنيات المعمارية والهندسية إلى تطوير تحصينات أكثر تطوراً وصلابة. تقنيات مثل صنع الطوب وتحسين تصاميم أبراج المراقبة، حيث زادت من قدرات الدفاع عن السور. قامت سلالة مينغ بتوسيع سور الصين العظيم بشكل كبير، مما أدى إلى تمديد طوله إلى مقاسات غير مسبوقة. تشير التقديرات إلى أن السور امتد لأكثر من 13,000 إلى 21,000 ميل خلال هذه الفترة، مشمولاً المناظر الطبيعية المتنوعة والمعالم الجغرافية. بعد عهد عائلة مينغ أصبح هناك نوع من عدم الاستقرار، ومع التحول السياسي بين سلالتي مينغ وتشينغ طغى التركيز على الاستقرار السياسي وتحديات النزاعات الداخلية، مما أدى إلى إهمال سور الصين العظيم وتدهوره. وإنه مع تقدم التكنولوجيا العسكرية وتغيرات في تكتيكات الحروب، فقد شهدنا انحسار أهمية التحصينات التقليدية، مما أثر على الجهود المبذولة لصيانة وترميم السور. وتزايد الضغوط الاقتصادية وتحويل الموارد أدى إلى انخفاض الأولوية المخصصة لصيانة السور وترميمه. كما أيضا تأثرت بنية السور بشكل مباشر بعوامل طبيعية مثل التعرض للعوامل الجوية والكوارث الطبيعية، وهو ما أدى إلى تلف أجزاء منه. كما تم استخدام أجزاء من السور في مشاريع بناء محلية، مما أثر على سلامته ومتانته. وفي ظل التغيرات الثقافية والتحديثات، فإن الأهمية الرمزية للسور تغيرت حين لاحظت الحكومة الصينية أن الصور أصبح في حالة صعبة. بدأت بالتحرك سريعاً لحل هذه الأزمة، ومن ثم برزت الشراكات الدولية القوية مع منظمات مثل اليونسكو، حيث اندمجت الخبرة والموارد لتعزيز جهود الحفاظ على السور، وتمتد تأثيرها لتشمل العديد من الدول حول العالم. وعلى الرغم من التكنولوجيا المتقدمة، فإن قصة الحفاظ على السور ليست بلا لمسة إنسانية، فالمشاركة المحلية تعززت وازدادت أهمية، حيث يعمل المجتمع المحلي بجد لزيادة الوعي والحفاظ على هذا الإرث الثمين. تلي ذلك جهود إدارة السياحة المستدامة، حيث يتم التوازن بين استقبال الزوار وحماية البيئة المحيطة بالسور، وهو جهد لا غنى عنه للمحافظة على هذا التراث للأجيال القادمة. وفي هذا المزيج المتجانس من الجهود يظل الهدف واحداً:
الحفاظ على سور الصين العظيم كشاهد على تاريخ البشرية وضمان استمراريته كواحدة من أهم المعالم الثقافية والتاريخية في العالم. في نهاية هذه الرحلة عبر تاريخ سور الصين العظيم ندرك أنه ليس مجرد بناء من الحجارة والطين، بل هو رمز للإرادة الإنسانية والصمود عبر العصور. يذكرنا سور الصين دائما بقوة التضامن والتعاون، وبأن أعظم الإنجازات تتحقق عندما يجتمع الناس من أجل هدف مشترك. في عالم مليء بالتغييرات والتحديات يظل سور الصين العظيم شاهدا حيا على قوة العزيمة والإبداع البشري، وبفضل الجهود المشتركة يتمتع السور الآن بالحماية والرعاية التي يستحقها كواحدة من أعظم التحف الهندسية في التاريخ.